مش عارف اذاكر يا حسن، عندي امتحان يوم الاحد، مش فاهم ولا كلمه من اللي قدامي، وخايف اسقط يبقى شكل وحش. وساعتك عندك امتحان ايه؟ مش عارف، حتى اسم الماده مش عارف اقراه. هو اسم الماده كده كلمه مقلبظه وفيها حروف كتير، واللي هي تخلص بالتيشنز دي. هتمتحن وهتجاوب وهتطلع الاول كمان.